السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أمال شانيل. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم بسبوسة أو حرشة هكايا بسميدة. غادي ندير فيها إن شاء الله غير كاس ديال السميدة وبالمذاق ديال البرتقال، فكتجي حرشة اللي خفيفة ولذيذة بزاف، وصفة اللي أكثر من رائعة. كيجي القوام ديالها ما بين الكيك وما بين الحرشة. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. كيف ما شفتوا فهي راه كتجي معلكه ورطبه ولذيذه بزاف، اكيد الا جربتوها غادي تولي وصفه معتمده عندكم. فكنتمنى كيف ديما ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. بلا ما نطول عليكم فغادي ندوزو مباشره ان شاء الله باش نتعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. فرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. فاول حاجه غادي نحتاجوها، عندي هنايا نص كاس ديال العنبه ديال السكر وكاس ديال العصير ديال الليمون او البرتقال، هذا فيما يخص يعني السيرو اللي غادي نسقيو به هاد الحرشه ديالنا او هاد البسبوسه، غادي نخليوه على جنب. عندي هنايا واحد القبيصه ديال الملحه، كاس ديال السميده رقيقه بالقياس ديال الكاس ديال العنبه، هذه هي السميده. عندي كاس ديال دقيق ديال الفورص هكا يكون ممسوح، كاس ديال العصير ديال الليمون اولا ديال البرتقال، وكاس ديال الزيت ما عامرش، كاس ديال السنيده اولا السكر الخشن. عندي هنايا 3 ديال الحبات ديال البيض بدرجه ديال الحراره ديال المطبخ، يكون هكا الحجم ديالهم متوسط. ساشي ديال الفاني، وجوج اكياس من خميره الحلويات من فئه 8 غرام يعني 16 غرام. غادي ندوزو ان شاء الله مباشره للطريقه. فكناخذ الكاس ديال الخلاط الكهربائي، غادي نهرس فيه البيض ديالنا، يعني البيض هكايا وحده بالوحده. جربوا ان شاء الله البنات هاد الحشره كتجي لذيذه بزاف، ونتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. والوصفه عطاتها ليا سميه، يعني كتجي لذيذه هاد الوصفه بزاف. هي لوستي تبارك الله عليها، يعني عندها وصفات مميزه في القناه ديالها. ان شاء الله نحط لكم الرابط ديال القناه ديالها. غادي نديروا رشيشه ديال الملحه، ساشي ديال الفاني، وغادي نضيف واحد الكاس ديال السنيده وكاس ديال الزيت. كيف ما قلت لكم الكاس ما يكونش عامر، كاس ديال العصير ديال الليمون، وكاس ديال الدقيق ديال الفورص. الدقيق ديال الفورص هو اللي كيخلي القوام ديالها كيجي هكا يرطب ومعلك، كيجي لذيذه بزاف. وغادي نضيف هنايا الكاس ديال السميده، خليت منه تقريبا واحد المعلقه كبيره هكايا ديال السميده رقيقه، بطبيعه الحال السميده اللي خاصه بالحرشه اولا بالحلويات. هنايا غادي ناخذ يعني المكونات كاملين، غادي نديرهم في الخلاط الكهربائي، نطحنهم يعني غير واحد المده قليله. ما تحاولوش انكم تطحنوا الخليط ديالكم اكثر من القياس باش ما يتعجنش وما تبقاش باينه عندنا ديك السميده في الخليط. غادي نطحن هنايا كلشي ونرجع معكم. هنايا بعد ما خلطت الخليط فكيف ما شفتوا كيبقاو الجوانب هكا لاصقه فيهم شويه ديال الدقيق وشويه ديال السميده. نحاولوا ان نرجعوهم للداخل باش يتخلطوا عندنا مزيان، يعني المكونات كلهم ينسجموا مع بعضياتهم. وغادي نضيف هنايا هذيك المعلقه كبيره اللي خليت ديال السميده غير من هذاك الكاس اللي سبق ليا وعبرت، يعني ماشي غادي نديرو كاس عاد نضيفوا ليه معلقه كبيره. غادي نضيف هنايا 2 اكياس من الخميره ديال الحلويات من فئه 8 غرام يعني 16 غرام ديال الخميره ديال الحلويات. غادي نخلط كلشي مزيان. كيف ما قلت لكم مجرد ما يتخلطوا المكونات يكفي، يعني ما تحاولوش انكم تضربوا الخليط ديالكم اكثر من القياس باش ما يتعجنش. كنأكد عليها باش ان شاء الله تنجح معكم هاد البسبوسه من اول تجربه. تيكون هذا هو الشكل ديالهم، يعني راه في ساعه البنات كتوجد، يكفي انهم يكونوا عندكم المكونات كلهم هكايا في الدار وراه توجدوها دغيا دغيا. هنايا خديت المقله الثقيله، يعني هذيك المقله ديال الوجده، فدهنتها بالزبده مزيان ورشيتها هكايا بالسميده رقيقه. غادي نفرغ فيها الخليط في هذا الاثناء، فنكون شاعلين هكايا الفران ما يسخنش بزاف، الفران يكون غير هكايا دافي. نفرغ فيها الخليط كيف ما شفتوا هذا هو القوام ديالو، ما كيكونش ثقيل وما كيكونش خفيف بزاف في نفس الوقت. نخليها حتى تحمر. بالنسبه لي انا راه كتحمر غير في الفران، يعني في الجهه الفوقانيه ما كنزلهاش نهائيا لتحت. هنايا بعد ما خشيت الحرشه ديالي في الفران طيب اولا البسبوسه، فانا غادي نوجد لها السيرو ديالها. كما سبقت وذكرت معكم عندي كاس ديال العصير ديال الليمون ونص كاس ديال السنيده. غادي ندير كلشي يغلي على نار هكايا مهيله غير واحد المده قليله، يعني حتى يتقال هذاك الخليط. ما تحاولوش انه يكون السيرو ثقيل بزاف وما يكونش خفيف بزاف،
تيكون هذا هو الشكل ديال البسبوسه ديالنا. كيف ما شفتوا قلت لكم راه كتحمر غير في الفوق. هنايا فكنقلبها يعني ونشوفها واش لاصقه ولا لا. حاولوا انكم تقلبوا يعني تحركوا هكا باش تشوفوها بانها ما لاصقاش. كيف ما شفتوا كتجي هكايا مذهبه ومحمره غير بالعافيه، يعني كتكون متوسطه بحال كي كطيبوا الكيك العادي ديالكم. غادي نعاود نقلبها في الطبسيل. الا ما بغيتوش البنات فتقدروا انكم تخلوها غير في هذيك المقله، غير الا بغيتو تحطوها هكا في الطبسيل تقلبوها، لانه الا مشيتو تسقيتوها هكا في المقله فنهائيا يعني ما غاديش، حيت كتكون خفيفه بزاف غتجيكم صعيبه الا بغيتو تقلبوها في الطبسيل. فالا بغيتو ديروها في الطبسيل ديروها من الاول كيف ما درت انايا وتبعوا جميع المراحل. هنايا كيكون السيرو كيف ما شفتوا كيكون دافي والحرشه كتكون سخونه، يعني ما يكونش السيرو بارد والحرشه هكايا. السيرو عفوا تكون الكيكه يعني هكايا سخونه والسيرو بارد، فيكون السيرو دافي والحرشه باقيه لا خرجناها من الفران. كنسقيوها بهذه الطريقه. حاولوا نسقوها مزيان باش تجينا معلكه في الاخير. وهنايا نرشوا الكوك للاشاره البنات. فمن الاحسن ما ترشوش عليها الكوك في هذه المرحله، خليوها حتى تشرب هذاك السيرو اللي درتو ليها، وفي الوقت ديال التقديم عاد رشوها ان شاء الله بالكوك اولا باي حاجه بغيتو. تقدروا تحكوا هكا حتى فوق منها هكا شويه اللوز تزين. كيف كنقول لكم دائما كيبقى اختياري. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الحرشه اللي حضرت معكم اليوم. كتجي لذيذه بزاف البنات. كيف ما شفتوا اللون ديالها كيجي ذهبي. غير خليوها طيب على خاطر هكايا في الفران، يعني ما تحاولوش انكم تزربوا عليها، راه كتكون خفيفه بزاف وما تحلوش عليها نهائيا حتى تبان لكم بانها تحمرات. كيف ما قلت لكم راه كتحمر غير في الجهه الفوقانيه هكايا ديال الفران. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، كتجي محمره على هذا الشكل، يعني كيجي اللون ديالها ذهبي. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، كتجي خفيفه بزاف. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. بطبيعه الحال الا جربتوها فغتولي وصفه اللي معتمده عندكم. هذا هو القوام ديالها، كتجي معلكه هكايا وخفيفه في نفس الوقت. قوام اللي اكثر من رائع. اكيد كيف ديما في عجبكم الفيديو ما تنسوش انكم تخليو لنا اللايك، والناس اللي اول مره كتشوف القناه فما تنساش انها تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات ان شاء الله باش يوصلها كل فيديو جديد. الى هنا فكنوصل الى نهايه الفيديو. كنتمنى دائما انني نكون عند حسن الظن ديالكم، وما نساش انني نرحب بالمشتركين الجدد اللي اشتركوا مؤخرا في القناه. كنقول لكم مرحبا بكم، الف مرحبا، نورتوا القناه. ان شاء الله دائما نكون عند حسن الظن ديالكم. نتلاقاو في فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.